الله وشهادة نقدمها جميعا أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله عليه وزاده فضلا وشرفا لديه. أما بعد أيها الإخوة، فلي كلمة أريد أن أطمئن نفسي وإياكم بها. مصر في حفظ الله ورعاية رب العباد، ولن يستطيع أحد أن يمسها. فاطمئنوا، كانوا يراهنون على حصار مصر في الخارج، فأنا أقول لهم وخاصة لراعي الإبل الجالس هناك في الإمارات، أقول له أيها الخزي، لن تستطيع حصار مصر.